السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد، وهو عن الحصان العربي الأصيل. فالخيول لها أنواع متعددة، تتفاوت فيما بينها تفاوتا كبيرا في الشكل والحجم والسرعة والقدرة على التحمل. فمنها الحصان العربي والحصان البربري والحصان المهجن بين العربي والإنجليزي. ولكن الحصان العربي كان له الدور الأكثر شهرة عبر التاريخ، وربما كان له تأثير لا يستهان به في التأثير في مجرى الحروب والنزاعات. ومعنا اليوم أهم 10 معلومات عن الحصان العربي الأصيل، والذي يتفوق على جميع خيول العالم في أفضل الصفات. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. الحصان في التاريخ. نشأت الخيول العربية في الصحراء على يد البدو العرب الرحل، وغالبا ما كانت تعيش معهم في الخيام لتوفير المأوى والحماية. هذا الارتباط الوثيق بينها وبين البشر جعلها أكثر تعلما وطاعة لهم، وهذا ما يدفع مربي الخيول حاليا للالتزام في التربية مع الخيول العربية بنفس الطريقة التقليدية المعتمدة على الاحترام. ويعتبر اقتناء الخيل والاهتمام بها في الماضي مظهرا من مظاهر القوة والجاه والسلطان. وكان للخيل الدور الهام في حياة العرب. وظهر الحصان في أفريقيا مع غزو الهكسوس لمصر في حوالي القرن ال15 قبل الميلاد، وذلك لجر العجلات الخفيفة. وكان في البداية يركب عاري الظهر، ولم يستخدم السرج ولا اللجام، حيث لم يكن قد اكتشف بعد. وكان أول استخدام للسرج واللجام كان مع الحصان العربي الأصيل. ولم يفقد الحصان العربي منزلته مع التقدم الحضاري، بل في الواقع زاد الاهتمام به، وخصوصا الخيول الأصيلة، فلها الاسطبلات الراقية والاستعراضات والسباقات، والأطباء البيطريون الذين يعتنون ويشرفون عليها ويضمنون راحتها. رقم 9. الحصان العربي في التاريخ الإسلامي. لقد لعبت الخيول دورا متميزا في تاريخ الشرق الأوسط وتاريخ الإسلام. فبحلول عام 630 ميلادية انتشر الإسلام في الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. وفي عام 711 وصل الفتح الإسلامي أسبانيا، وسيطر المسلمون على أغلب شبه جزيرة أيبيريا عام 720. وكانت خيول الفاتحين أنواع متنوعة من الأجناس الشرقية، كان أغلبها من الحصان العربي والبعض القليل من الحصان البربري. ثم انتشر الحصان العربي عن طريق آخر هو الدولة العثمانية، والتي ظهرت عام 1299. وبالرغم من عدم سيطرتها على كامل شبه الجزيرة العربية، إلا أنها امتلكت العديد من الأحصنة العربية من خلال التجارة والدبلوماسية والحروب. كما شجع العثمانيون المزارع الخاصة لاستلاد الخيول من أجل ضمان إمدادات الخيول. وكان الولاة العثمانيون مثل محمد علي باشا قاموا بتجميع خيول عربية نقية أصيلة. فمن خلال العثمانيين خضعت الخيول العربية للبيع والتجارة، وأحيانا كانت هدايا دبلوماسية للأوروبيين ولاحقا للأمريكيين. رقم 8. أصل الخيل العربي الأصيل. اختلف المؤرخون حول المكان الذي نشأ فيه الحصان العربي، إذ يعتقد البعض أن أصله يعود إلى الحصان البري الذي وجد في شمال سوريا وجنوب تركيا وبعض المناطق التي تمتد إلى الشرق، وأن الظروف المناخية المعتدلة ووفرة الأمطار شكلت بيئة مثالية لنمو هذه الخيول. بينما يعتقد مؤرخون آخرون أن الحصان العربي نشأ في الجزء الجنوبي الغربي من شبه الجزيرة العربية. وهناك أدلة تشير إلى أن العرب تمكنوا بحلول عام 1500 قبل الميلاد من إتقان التعامل مع هذه الخيول، والتي أصبحت طليعة السلالة التي عرفت فيما بعد باسم الخيول العربية. وحافظ العرب على نقاء سلالة الخيول العربية عن طريق الإبقاء على التزاوج الداخلي فيما بينها، مما نتج عنه تميزها بخصائص وصفات فريدة. ومن الجدير بالذكر أن نشأة الخيول العربية في المناطق الصحراوية ذات الظروف القاسية ضمن بقاء الخيول الأقوى والأكثر قدرة على التحمل دون غيرها. رقم 7. وصول الحصان العربي الأصيل إلى أوروبا. يرجح أن أول وصول للحصان العربي إلى أوروبا كان بطريق غير مباشر من خلال إسبانيا وفرنسا، وطريق آخر لوصول الحصان العربي إلى أوروبا من خلال المحاربين العائدين من الحملات الصليبية، حيث أن من خلال هذه الحملات وصلت الجيوش الأوروبية إلى صحراء فلسطين. وعاد الكثير من الفرسان بالخيول العربية التي حصلوا عليها من غنائم الحرب.
وبنهاية عصر الفرسان وخيول الحرب الثقيلة المدرعة، تم استخدام الحصان العربي لتكوين سلاح الفرسان لتكون خيوله أسرع وأكثر رشاقة. واستمر هكذا الحال حتى القرن العشرين. ومصدر مهم آخر لوصول الحصان العربي إلى أوروبا، عندما أرسلت الدولة العثمانية 300 ألف فارس إلى المجر عام 1522، حيث أن العديد من الفرسان الأتراك كانوا يمتطون خيولا عربية أصيلة. وفي عام 1529 وصل الجنود العثمانيون إلى فيينا، وهناك استطاعت الجيوش البولندية والمجرية إيقافهم، وأسرت هذه الجيوش الخيول من الفرسان المهزومين. وبعض هذه الخيول قدمت إلى المزارع الأساسية في شرق أوروبا كمصدر للخيول العربية الأصيلة. رقم 6. الحصان العربي من أجود وأسرع أنواع الخيول، ويتم تهجينه في أوروبا بكثرة. يعد الحصان العربي من أعرق سلالات الخيول في العالم وأغلاها ثمنا، ويرجع ذلك إلى عناية العرب بسلالات خيولهم الممتازة والمحافظة على أنسابها، مما جعلها أفضل الخيول الموجودة الآن في العالم وأجودها على الإطلاق. فهي تجمع بين جمال الهيئة وتناسب الأعضاء ورشاقة الحركة وسرعة العدو، وحدة الذكاء والمقدرة العالية على التكيف. فالحصان العربي الأصيل يعتبر من أقدم الجياد على الإطلاق بدمه الأصيل. يمتاز الحصان العربي بصفات الجمال والشجاعة، كما عرف عنه حدة الذكاء ومعرفة صاحبه وحفاظه على سلامته. وقد أعجب الأوروبيون بالحصان العربي عندما رأوه في الحملات الصليبية، لجماله ورشاقته وخفة حركته، مما يزيد من مهارة المحارب فوقه. رقم 5. معنى الأصالة، ولماذا تطلق على الخيل العربية فقط دون غيرها؟ تعتبر الأصالة للخيل إحدى أهم الخصائص التي يبحث عنها، وتعود الأصالة في الخيل إلى أن ميلادها كان من سلالة أصلية دون الاختلاط بأعراق أخرى مختلفة، إضافة إلى ضرورة وجود السلالة بصفة مستمرة. وحسب رأي بعض المختصين فإن الخيل العربية الأصيلة هي الخيول ذات السلالة الأصيلة الوحيدة في كافة الخيول، أي أن خيول السلالات الأخرى تسمى خيول هجينة وليست خيولا أصيلة ذات عرق نقي. فالحصان العربي الأصيل هجن لإعطاء أنواع أخرى مختلفة، وكلمة أصيل تطلق على الخيل العربية فقط حيث تحتفظ بصفات سلالتها دون مخالطة. رقم 4. مميزات خاصة يمتاز بها الحصان العربي الأصيل. يمتاز الحصان العربي بالجمال الفائق الذي يميزه عن بقية الخيول في العالم. فمن الصفات الجميلة في الحصان العربي أنه يمتاز بوجه صغير جميل وعينين واسعتين وأذنين صغيرتين وتقعر خفيف في الوجه، مما يضفي عليه نوعا من الجمال الوحشي في بعض الأحيان. وكذلك يتميز الحصان العربي بكبر حجم الصدر، والذي يدل على كبر حجم رئتيه، مما يؤهله للقيام بالأعمال الشاقة، وتفرده في سباقات الخيل للمسافات الطويلة. ويتميز أيضا الحصان العربي بوجود تقعر خفيف في منطقة الظهر، والتي تعتبر من محاسن الحصان العربي. وتتميز أرجل الحصان العربي بالقوة والمتانة، وهي التي تؤهله للقيام بأعمال شاقة سواء في الحرب أو السباق. وعند العدو السريع يرتفع الذنب جانبيا كالعلم، فيعطي الحصان مسحة رائعة من الجمال. ويمتاز هذا الحصان بمشية طليقة واضحة مميزة فيها الكثير من الرونق والخيلاء. ومع أن هذا الحصان هو عنوان الشجاعة، ويملك قدرة هائلة على المقاومة والاحتمال، فإنه في الوقت ذاته شديد الاعتماد على نفسه ولا يتطلب مزيدا من العناية والاهتمام. فهو يتحمل الجوع والعطش بشكل مذهل، كما يقاوم الحر والبرد مهما اشتدت درجتيهما. رقم 3. خصائص الخيول العربية الأصيلة. أولا الرأس. الرأس أول ما يلفت النظر في الحصان العربي، وهو مؤشر مهم على أصالته. فإذا كان الرأس صغيرا بعض الشيء وناعم الجلد وخاليا من الوبر عند العينين والفم، وإذا كانت العينان كبيرتان صافيتان والأذنان صغيرتان، نستطيع القول إن هذا الحصان من عرق عربي أصيل. ثانيا العنق. ويحكم على عنق الحصان من خلال طولها وسمانة عضلاتها وشكلها وطريقة اتصالها بالجسم، حيث أن شكل العنق يؤثر تأثيرا مباشرا على عملية القيادة. فإذا كان العنق قصيرا أصبح بإمكانه التخلص من تأثير اللجام عليه، فيصبح بالتالي صعب الانقياد، فلا ينصاع لأوامر قائده، وخاصة إذا كان ذا طبع عصبي. أما إذا كانت عنقه طويلة فإنه يكون طائعا في الانقياد. فللعنق تأثير كبير على ميكانيكية الحركة عند الحصان.
كما لها تأثير كبير على توازنه أثناء عدوه، فالعنق الطويلة تساعد الخيول على العدو السريع، ولذلك نرى أن خيول السباق جميعها تتمتع عادة بعنق طويلة. ثالثا الجذع. الجذع هو الأهم بالنسبة إلى الحصان، فعليه تتوقف قوة الحصان وسرعته ومقدار صبره، ويفضل أملس الجلد وناعم الملمس وقوي العضلات وعالي المتن وخاليا من الدهون، ومتناسق الأعضاء وجميل الشكل وواسع القفص الصدري. رابعا العدو والحركة، حيث من المهم أن تكون حركة الحصان مستقيمة في السير العادي، وكذلك العدو السريع بانتظام ونقل قوائمه الأربعة بما يتوافق مع المسار، ويكون الجسم كله ممشوق للأمام عند الانطلاق. رقم 2. عائلات الخيول العربية. تقسم الخيول العربية إلى مجموعة من العائلات، وهي: سلالة الكحيلان. تتميز خيول سلالة الكحيلان بطابع ذكوري من حيث القوة والحجم، وتمتلك رأسا قصيرا وجبهة وفكين عريضين، كما توجد عادة باللونين الرمادي والكستنائي. سلالة الصقلاوي. تتميز خيول سلالة الصقلاوي بمظهر ورشاقة ذات طابع أنثوي، وتمتلك عظاما جيدة ووجوها وأعناقا أكثر طولا مقارنة بخيول سلالة الكحيلان، إلا أنها أصغر حجما منها، لكنها تشتهر بسرعتها أكثر مما تشتهر بقدرتها على التحمل. سلالة العبيان. تتميز خيول سلالة العبيان بحجمها الصغير، وتكون عادة رمادية اللون مع ظهور بعض البقع البيضاء، كما تتميز بظهرها الطويل مقارنة بسلالات الخيول العربية الأخرى. سلالة الحمداني. تعد خيول سلالة الحمداني أحد أكبر فصائل الخيول العربية حجما، ومن أكثر ألوانها شيوعا اللون الرمادي، وتمتلك هذه الخيول رأسا مستقيما. سلالة الهدبان. تتشابه خيول سلالة الهدبان مع الخيول الحمدانية، إلا أنها أصغر منها حجما، وتتميز بعظامها الكبيرة وبنيتها العضلية القوية، ومن أكثر ألوانها شيوعا اللون البني. رقم 1. أهمية الخيول العربية الأصيلة. يتميز الحصان العربي الأصيل بالإضافة لجماله ومظهره بالعديد من الخصائص، فهو حصان ذكي وسريع التعلم وذو معنويات عالية وقدرات تحمل غير عادية، إلا أنه يصبح عدوانيا في حال تعرضه لمعاملة سيئة. ولقد حرص الأوروبيون على استيراد الخيول العربية الأصيلة بهدف استخدامها لتحسين المجموعة الوراثية لسلالات وأنواع الخيول الأخرى. أما اليوم فتنتشر الخيول العربية الأصيلة في جميع أنحاء العالم، كما يتدفق دمها في العديد من السلالات المختلفة. وبالإضافة إلى ذلك تشتهر الخيول العربية بأنها أفضل سلالات الخيول المشاركة في سباقات السرعة والتحمل. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله، في أمان الله ورعايته.